الكراد، الكرد اللي موجودين بأنحاء العالم كله، الله يرحم شهدائكم، الله يرحم شهدائكم، الله يرحم شهدائكم 3 مرات. ولكن هذا الفيديو للناس اللي بتعلق تعليق سلبي عن الكرد. انت اذا بدك تعلق وتحكي عن الكرد بدك تكون احسن من الكرد، بدك تكون انظف من الكرد واشرف من الكرد، وبده يكون عندك مبدأ واخلاق اكثر من الكرد. هديك الساعة اطلع واحكي عن الكرد، بضرب لك تحية. انا ابو اركان بضرب لك تحية اذا بتكون احسن منهم بتطلع بتحكي عليهم. ولكن انت متخبين ورا الستار وبتعملوا حالكم احسن من الكرد وبتطلعوا بتحكوا على الكرد. ما بسمح لك مين ما كنت تكون، اذا بتكون ابن امي وابوي بنفس الوقت. عيب، اصحوا، شوفوا الغلط من الصح. عيب عيب عيب، اصحوا اصحوا اصحوا، شوفوا حالكم شو عم تعملوا. لك هدول اهلنا، لك هدول اخواتنا، لك عرضهم عرضنا.